لو انت مصمم جرافيك فانت لازم تحفظ الافكت ده تأثير الازاز اللي بيغير شكل اي ديزاين. خليك معايا. اول حاجه هتجيب الريكتانجل وترسم شيب كده، بعد كده هتضغط مرتين على الشيب بتاعتك، واول حاجه هتجيبها هي الستروك وهتخليها هنا على 2 واوت سايز، وهتخلي الاوباستي بتاعها على 80. بعد كده الانر جلو هتخليها هنا على 24 وهتخلي المود بتاعها سكرين. هتيجي على الاتر جلو هتعملها على سكرين وهتخلي الاوباستي بتاعها 25 وهتخلي اللون بتاعها ميال لبني شويه. بعد كده تدوس اوكي وتدوس هنا اوكي. بعد كده هتكرر الاوبجكت بتاعتك، تدوس كنترول جي وتطلعه فوق الريكتانجل وتعمل الت عشان تعمل كليبنج ماسك. بعد كده هتفتح فلتر، هتختار بلور، تختار جاوزيان بلور وتعملها هنا على 5 وبعدين تدوس اوكي. بعد كده هتروح لفلتر تاني وتختار فلتر جاليري وتجيب من هنا جرين وتخلي دي 20 وتخلي دي 40. بعد كده تنزل تدوس على علامة البلس دي، ترجع من هنا وتختار جلاس وتخلي دي على 10 ودي على 7 ودي زي ما هي على تاني لينس ودي هتخليها 74. بعد كده تدوس اوكي. كده انت عملت الافكت بتاعك، كده قبل كده بعد وبس كده ومفيش بعد كده. ولو الفيديو عجبك احفظ الفيديو وما تنساش تعمل فولو ولايك واستنى الجديد.